الزول يا حبيبنا نقول السلام عليكم اللي بخير وعلى خير. اسيا ان شاء الله ادكم سيغ لا فيديو نينو. شحال جايه يبغي اتخمر اون فيديو اتاس الحوايجين فعن قدوني ثيو بغي خلنا نصوضا يتحبيبينيو. بغي خلنا نصوضا الخلاف بوركوا با ما ميوراش يقلان يعني تعيش لا ديفيكولتي باسكو نكيني تمزو عروس عاشا لا ديفيكولتي ثم قران تقل حياتي معنا اغريغ حوسه قلبه ايميا يدوفير امي يتسفغ ايمانيو يقل حوايجينا ميلا عجبنتاون الفيديو نينو لعنايا نون خدمة ابوني سوسعة الفاميلينا باش كيد اكاينيا الطور غيمانيو ونداوير لي فيديو ما خير ان شاء الله. اسينا السوجي وندوير ايوا سينيا السوجي الثقة بالنفس نا لا كرويونس اون سوا نا غتمنض العمريكا تاس العباد وشوي حنارة ويعني نورمال ماشي شبح مليح نورمال. معناها القيمين سنتخيخا نحوس شو يعني في كيس نربي الهبة ذا شو الهبة غاينيا امي كتصوض تصعود الهبة غاينيا امي كتصوض تيلي ضبيان ديالك ديال يماني باش كدا تصوض اتيلي بيان يارك ديال يماني الا اتصعود الثقه بالنفس نغا تصعود لا كرويونس اون سوا نغا تمنص لعمري امتيش كيكنيا اتيلي يارك ديال يمانيك ولا شاكويت لي سكري ولاش الاسرار يارك ديال يمانيك اتيلي ضعيناني اليمانيك باش كدا تيلي ضعيناني غير يمانيك الا قسم مزوره اتيسينض مليح يمانيك صافي او ندفكا 5 تنقيضين ايوا سينيا باش كدا اتسمغور الثقه بالنفس نينك لا كرويونس اون سوا نا باش كدا اتمنض العمريك نا تصعود القيمه قدوني ثينا باش كدا ميلا غير كان قدينيا ميلا نغم دينيا اتا حبيبتيو اثم داكلتيو او التماث عزيز ميلا هو السعيداره الثقه بالنفس ميلو ثمين ضرس العمرين ولاش ونايا من النساء ميلا وسكي دار القيمه يمانيم ولاش ونا مفكن القيمه ميلا ثورة كميني تقارضيد بلي اطاس العباديس نخدم غير الخير اطاس ورزانا الخير عينا الا قتعلمت سمحي يماني غامدا نشتا لمعنى ان كذا غني باش كيد ولاش وني دينا نشتا نكيك حوسن قلبك فين نشتا ذنكينيا ايميدو غلا شحال الحيوط يتفاقا باللي ميلو خدم غير القيمة إلى عمريو ولاش وينا أري يخدمان القيمة صافي لكن نبدا ناخذ ثم زوار وسوم زورة إلا قتسينض العمرين أتسينض أتكثفض العنايم ثم زوارو تلقزاجي ثم زوارو أد دموض أتكثفض ذا شو كويت يستوالد العالي تدين هذا شو ايضا نقاط القوه داكلام لي بوين فور باغ اكزومبل سنا غاد هضره باغ اكزومبل سنا غاد خاضه باغ اكزومبل سنا غاد تشاغ باغ اكزومبل سنا علي مغاره صحيح الانرجيا اثفغا غتصل عباد اثقي من كان ديجنا نكيني تكارا غد تفرح غد تفغا نكيني تقليبا ميلا الحاج تسين غير تقليبا اطاس من الحوايج صحيح الصحه الحمد لله تينا كنت لي بوين فور الا قتعلم لي بوين فور داكلام داغنيا الا قتعلم لي بوين فابل داكلام اوكي ميلا تفرض لي بوين فابل داكلام توجور متشكاكنيا اوفري غير ادفانا بلي ذيري بلي ساعه غنشتا خاطئه قد ما تكتب دوك لي بوين فابل نينا صراحه يماني مس لي بوين فابل نينا امتى كيكني مصالح لي بوين فابل نينا اوكي علمغ بلي ديا غنشتا علمغ بلي هضر غاطاس علمغ بلي باغ اكزومبل كان غاطاس علمغ بلي اطاس الحوايج علمغ بلي بالك تسامح غاطاس بالك وتيك القيمه يماني واطاس اطاس لي بوين فابل انسى الا قسمني نكتب باسكو اون فوا تصناد دا شو الحاجه اون فوا تعلمت دا شو الحاجه تعلمت قوت زمر دا تسقمت لا او ميلو تسقمت راه تعلمت زعما ميلا يسديوني عيورك مدينه ما كان غدوه كذا صحي لا وين شتاكي نورمال يعني خلع غير تنقيط تسنايا نيس سماتي عزيزين
الهضوري زيدا ما نقيمه كنيا اسيني غسا خصني ولاوني ينولي قريد روحك ينولي قريد روحك بغيكم اتدربض الهضور نيا داخلي اتدربض مليح مليح اميش على ثغالط زيد الهضور نيس داخلي ذو غالين يذم ماشي كونطاري بغيكم ما ذكرت الصباح اتينا الصباح الخير اميك تتسالر نكينيا عقلي يذم نكينيا اكمل فدغ اذا نكينيا عقلي يذم 100% يذم 100% يذم نكينيا بغيغا كماويغ اروين العالية بغيغا نوض اروين العالي نكيذم ميم سي الدوني تاكويت وسلا رايدنا نكيذ مليغ بغيغ كم اد صدي العمريم وستنض معليش اين عداني عدا لمع نفوس كفوس العمريو انا وض على الخير انا وض اروين ينفغا تفهم ضيد بغيغ كما تمع مال ذا العمري ما تقشيش تمشطوح تفهمت باغ اكزومبل ما الا تعجزت تخدم الحاجه ام كي استينيت باغ اكزومبل استينيت داش نخدم ثورة لو داش دينا لو كان نسرد القلولي اكينا داش دينا لو كان نسرد القلولي ماشي نحوسي من غبيا فهمت كيف غير كما تهدر ذي العمري ماشي اكر اثعقنت اكر ثينوك حارشن انا اكر الخالات حارشن حاجه كمي فهمت ماشي لهضرني متقارنك نزيكني مولاني ما تعوض خاطر اكني اتنغضي ماني بزاف لا مانشتني باغي ما تمع مرض العمري اتمع على مرض السياسه اتمع مرض ستين العاليه اوكي سنقيت تيس ثلاثة بغيكم ذا التنظيم ربي يبنى الكونين يندين لك يبنى القاعين يندين لك في النظام إلا قاغ النظام ديال حياتنا إلا كتنظمض اني ديتي ما الا تقشطا مشطوح لا كتنظمض فخمتي ما الا تمقرانتي في الزوج ذاك من كينيا صعيب داريا إلا اتنظمض خميم اوكي اتنظمض خميم كل حاجه تلقى لا بلاسيس كل حاجه تسعون لا بلاسيس توجور ما الا ينظموا خميم اوتوماتيكمون غادي ينظموا قروي ما تيلي بيان تدخل وقروي فغير كما تنظمض الاولويات ندقلم لي بريوريتي ندقلم ذا شو اذا مزوارو داشو دا مزوارو سكوت العمري ميتا مزواروت ومن بعد منه ومن بعد بالك دار غازيم ناغدي مولانيم ناغ سا ديبون الا كتعلموا لي بريوريتي ندايلان باش كتمشي ادروح باغ اكزومبل تم دو قلتي راكم تعطل في العمري راكم تعطل في الغازيم راكم تعطل الا اتسرس الاولويات ندايلان باش كدا تيسينض من هو تفقد الوقتين من هو دا مزوارو من هو دا نكارو من هو أرث زعما تفكر الوقت مثورة من هو غاستيني سمحي يساع الشغل ومن بعد تفكر الوقت اوكي فاكم دا نيكل لو بوين عندي دو دراك ني عقلي هدرق كان باسكو حوس غيمانيو بيان يدون حوس غيمانيو بيان دي تماثينيو دو يتماثنيو دونك وضع لو بوين 8 4 فغيركم لو بوين 4 اتلصد بيان اوكي اذكر الصباح اتماكياز اتون عظيماني فغيرك ما تشوف الضوء لو ميور دو توا قرار تجي معاك انا غاد تجي مع او كونترير نجي لامبريسيون اما سقوام توجور زميم اكن راي بيان اكثر باسكو اكن سقاني رومين لارجون ابل لارجون نكيغوري لا بوتي ابل لا بوتي كل ما ثليض بلو بيل ماشي زعما نكون قلينا فاكونس وتفغاله داش خدمه خاطر ما الا كيخميني المورال نينم l'énergie نينم une fois صوت السمغور الانرجي نينم ام ديس حاشا وين العالم اوكي
صافي باش كده تصعد الطاقه الايجابيه، باش تصعد لينيرجي بوزيتيف. فغير كما تيلي بيان اتلصق الحاجه كونفورتابل، حاجه كش بحال ونحضاش كوحيم فغير كما تعيش ان فيت زيد اش تعيش ام تشكي عقلي كم صوب دوك كوت لي زوبجيكتيف نداكلا فهمتي فغير كم tu vas te comporter تعيش السيم السينيض باغ اكزومبل لما ستد ما جيني ديما باغ اكزومبل في غدا تاريشل ما جيني ديما جيم ستد ام تشكي فريشل ديجا فهمتي تعيش ام تشكي صوبوك لي جوب اوبجيكتيف داك لما تشكي صايد القيمه للمجتمع اي نوك زعما لوبجيكتيف اذا بغيت توض هضرت كومبورت توا لس وين الصعيده كومبورت توا سويني الصعيد ومتقرارة كردنا سويني الصعيد ملة الصعيد وسوم لكن قسوم صراحة متشكي كني عقلك مثقنا دون زين بالي فهمضيد انشتو قلت باسكو إلا تفرحوا إلا كتفرحوا سويني الصعيد باش نمدي يسوع وكيت الخير خاطر الفرحانية باش النية ارادي غرن الفرح باش تطول غير في الله كنت عزيزي نيو ثنقيت تيس 5 فغير كم ما الا ولا شتايني ولا والو زيد العباد نمدي قرنك النيا وصا كميني امبوسيبل كميا ولاش ديكم هو كميا ولاش ديكم وينيا وتمخالطه راه يسمعطاس العباد ينيا تيفيتيسن او ماكسيموم العباد ارمدي حكون حاشا يظهر ثضرا الكير يموتوا يغليوا فيه ناس فيه ناس توفضح فيه ناس ثرول فيه ناس يضرقت ورقازي فيه نغنتي مولاني فيه نقول لي غربيا تاع النظام اون فوا تحسيس ديال العباده تحسيس تصعود لي سونتيمون شكل كيما تعيشنا نشتني من بعد لي سونتيمون بيان سور اندويت الحوايج كشفنتينا صافي كميني بعديكم او ماكسيموم العباد يدي تشكاين طول الطون بعديكم يساي كويس نتيفيت ماشي وينك ساعه كاع لا بوبيل سي تطير في اللام حاشا ماشي وينك ساعه لا بوبيل اسي تطير في اللام كميني تو ميريت اتعيش الحياه العاليه استهلط الحياه العاليه اخاطر العبد العالي في اللام لان دغنيا العباد يقعدن مليح فغير كما دماجيني ضم تشككنيا اقروي مساعه وورد ضمط اصلا تفكر ان كو دو بيي اربرا وين تحوج غير من باق حياتي وتحوج غيروك حياتي زيدو اذا كنا مدينينا كنا امشي ثقلات امشي دا شو البوطان يساعد هكا قود ميم شو اللي في سيد هكا هذا الصنف لمدن زادوية قرنسن المدمرين وينين كينيا غوريا امنو ثانية امقتل كيف اكمن غن حياتي صافي وينيا داكو بي كان ديريكت برا بلوك كلا ليست دو روجي اوكي وتتجرك ما الا فريمون تلعب لا يا سفري دي الشهر لا يا سفري نظام دينار يمشي اتيفيتي طوق حياتي فهم ضيت داش تكني باغاون دينار اتي عزيزينيو اتي حبيبينيو الحياه ينيت العالي مليح الا كنا نحفظ مكيات نعيش ما الا نحفظ مكيات نعيش الفو سافوار بلا نوضو كتندي نبخا الا كتعلمض باش تبغي داك الدنيا الا كتعلمض لي زوبجيكتيف داك لم الدنيا الا كتعلمض عندي الدور باش يولاش هناك مياوني بس سلام ما كنت الخير سلام ما كنت تفاث يدون تفاث ارثوفاث